السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أقدم لكم المشتل النوايل ما بيهم خير يطيرون طير عمره 9 سنين. تحياتنا أهل المشتل. أجيد أخوي باسل فلسطيني بهاء جاهل فلسطيني بهاء فلسطيني، ذولا بطل العراق يطيرون يم العمارة فرخات ويوسف الميلة. أهل المشتل بيهم 3 9 شرطي، واحد مسيحي وواحد شارع خباجات. دول يربون فرخات تك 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 تك. أنا ما طيرتشي وطير لك طير، وانت ما طيرتشي يطير لك طير. عاشر الفقير ولا تعاشر الزنقي، عشقت السفر من نفاق البشر. يقول المثل إذا ما تنوشر والحامل من الله لا يحدكم ما بكم خير. لك سيروا جلم لك إذا تريدون فكروا وياكم فكوا من المشتل من وراء القناة. إذا أنتم تقولون أنا براجي، أنتم ما تطيرون بعد 11 سنة، تقولون إيه الصبح تروحون للبيت وتخضون بالسطح وتخافون على الطير. هو العيب شوية استحوا لا تضلون تاكلون حام، تريقوا قيمر وجبن وصمون وطيروا وافتح قلبكم زين. من 200 طيرة طيران يروح ما أريده، واللي يريدني هلبي واحسن أكل أنطيه. إيه وانتو ظلوا 8 سنين 90 فوقاكم، 8 سنين 7 سنين فوقا. ولك عيب استحوا شوية طيروا. عشقت السفر من نفاق البشر. يا أهل النفاق يا أهل النوايل ما تستحون. راح أطير غصبا عليكم وعلى عشيرتكم. يلا استحوا، شو وقت تيجون تعالوا تفكروا يعني. يلا واي عندي خير من الله، الله يجيبني ليش لما طير مو مثلكم. طيروا شوف طير والله طير. لك عيب شوية استحوا طيروا فضلوا النايمين. شوف هذا ساعة بيش السر معه، شوف ساعة بيش 6:30 أقعد يوم الصبح أطير تك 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 با شوف يقولون ما يطير. طيروا يا حبيبي شتانون. لك عيب أنا ما طيرتي أطير لك طير تك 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 تاتا الله الله عليك. ولا عيب عليكم استحوا عليكم، طيركم مخبار ما بيكم خير. طيروا فرخان لا تضلوا النايمين. أبراس الشواكيت أهل المشتل تحكم بالطير عيب. شوف هاي الطيور شوفها تلعب فلك بالجو. وأقدم لكم تحيات يا أهل المشتل النوايل. أراويكم أنتم براجة ما تالي الوكيل. زين هاي الطيور شلون البراجة توب سوالي يا حداد. وعندي طيور جوا بعد ما طاير. زين شوفوا شلون الطيور عندي. أظني 40 56 بيني الشهر 2-0 بعد الشهر أطيرها. شو كنت جبتها بالتاسع نهاية التاسع أطيرها. مثلكم نايم على طابوقة؟ لا والله تحكم بالطير يا طير. انتو عمركم قضيتوها النوايل. هاي الطيور لحد الآن طاير. ها أبا يلا أقدم لكم النوايل بطل العراق فلاح ألماني. شو وقت ما تيجون أنا طالب الفكر ويا جماعة المشتل، مو هذول البغداد جديدة والبلديات ما علي أنا. هاي المشتل مين ما تريدون فكوا وياي 60 70 80 تعالوا عليه. أنا واقف لك بالقهوة مال المجيد. زين يم ذول فلسطين نقعد دللوا تعالوا عليه أنا فك وياكم. إذا بيكم خير تعالوا. ظلوا نايمين على 7 سنين و9 سنين. يا ولد عيب شوية استحوا. ربوا فرخات ركضوا
يا للنوايل ما بيكم خير. شوفوا هاي الطيور عادية، شوف جلاد ما طير علم واقف بالطير. أخوي يقول لي يا من تحت ليك هذا 4 بلابل أصل لي كم بلبل وراح أبيعه. ثم الله تحياتي أهل الفلسطينيين والعراقيين المشتل كلهم محبوب وعزيز عليه وعجاكم إن شاء الله. إن شاء الله بنهاية العاشر أطلب وياكم فكش تطردون أنا حاضر. يلا 5 سنين 4 سنين سنتين فكوا وياي أهم شي يسموكم برات فكوا لا تظلوا النايمين على طابوقه. إلى اللقاء. هاي الطيور أعضل الطير هذا إذا شيل الرايح الطير. إي والله ما متعلمين على الرايح الطير. هاي الطيور وهذا الشقف عندي. إي والله كل أسبوع أصيد 2 أصيد 3. هاي الطير براحته لأن المشتري يدققون 4 حلول 5 حلول يطلعون حوض الطير. ما يطيرون طير إذا ما يدققون 5 حلول. الشقة عندي أنا شهر أطيرها ولا أدقق أعطيهن البيض الواحد ملابين. هاي راح تحط هاي الطيور وعندكم النخ طايرة وراها. شوفوا ذيك عالية وهاي الجوار. يا حبيبي شبيكم طيروا لا تظلوا نايمين. النوايل كافية خبرتوني. أشد السفر من نفاق البشر عاشر الفقير ولا عاشر الدنجيل وإذا متنوا شي يقول حامل وما الله إلا الله. هاي الحقر وديك بعد فوق طيران هذا من جوا وهذا من فوق عنه. اي والله بالكاميرا راح تخلص. اي والله الكاميرا راح تخلص. يلا بعد ثم الله يطول عمركم يا المشتل الزقائي. أنا أحبكم هواية بس يفردوا لا تظلوا نايمين على طابوقين. عيب شوي يستحوا. هاي الطير ساعة والله بال7 6 ونص أطير. ساعة شوفوا قدامهم موقفين من حتى معه راحا. هاي يومية نفس الخرا مع والتعال بفديهم. يلا فما الله وياكم.